هاتشو نديرو حاجة خفيفة، نعرفوا كي حاله البحر قبل ما نروح. شوفوا شبيبه، نتيليشارجيو l'application Météo Marine. هايدا كاين عبالي الناس ما تعرفش تقراها كيفاه، هي سهله، نعطيكم la base برك واش تشوفوا، ما تكسروش راسكم حاجة واحدة اخرى. كيما نقولوا هذا le week-end، الجمعه كي نهبطوا لتحت mer totale، شوفوا كيفاش la hauteur راهي 1.4. عباك كي تشوف ال 1.4 هذه زعما نحدوا نروحوا البجايه نروحوا تنس، غير تشوفوها 1.4 ما كان له تروح، ما كان له، البحر راح يكون طالع. وزيد نتبعوا سرعة الرياح، اتجاه الرياح، الموقع. نروحوا نهار السبت، نهار السبت يولي 08، 08 تقدروا السباحه، ça va شويه. هي الحاجة الشابة كان وقتاش يكون البحر شباب؟ كي تكون ما بين 03، 04، 02، قد ما يلحق لل zéro يكون شباب البحر. ديروها مليح في راسكم هذه المعلومة. هي شوفوا l'application فيها les détails بزاف، عباكم تقدروا تحدوا على الموقع تاعكم وين تكونوا واتجاه الرياح وسرعة الرياح، خاطر تقدر تكون زعما في ارخابيل مخبي هنا والريح يجي منا زعما الجهة الشرقيه، à l'aise تقدر تعوم à l'aise. راني مجربها بزاف هادو العفايس. على بالي كاين des applications واحد اخرين، mais انا هذه اللي نوتيليزيها وهذه عجبتني. هذا ما كان، j'espère عجبتكم معلومات تاع اليوم. الفيديو خفيف ظريف وتبعوه ملاوي l'équipe. السلام عليكم.